نار مات، نار مات، نار مات. خلاص نضحك على دعبول عمي عيفه كسرنا تكسرت بسودة. ولك ايش بيك نضحك عليه ونشري؟ ها دعبول المخبل، دعبول المخبل، ها دعبول المخبل، ها دعبول، دعبول المخبل، دعبول المخبل، دعبول المخبل، دعبول المخبل، دعبول المخبل، دعبول ما هو من عوايده يسكت. اقول لك والله ما ادري ايش ماله، خاب ما سمع. خلنا نروح يمه وصيح. دعبول المخبل، دعبول المخبل، دعبول المخبل، دعبول المخبل، دعبول المخبل، دعبول المخبل، مات، دعبول المخبل، دعبول المخبل، دعبول المخبل. شنو ايش ماله؟ شو ما يتحرك؟ اليوم صافن صفنه بس الله يعلم بها شنو. تعال تعال شنو؟ خلينا نقعد بالله يمه نشوفه شنو. شنو دعبول اليوم ايش بيك؟ ما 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 بي اي شيء، عي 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 عيفني. دعبول تريد شيء؟ محتاج شيء؟ شو تريد احنا نسوي لك؟ لا لا لا. دعبول قل لنا شنو محتاج؟ قل لنا احنا نعطيك، شنو تريد احنا نعطيك. عي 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 عيفوني، ضايج ضايج. دعبول تروح ويانا؟ وين؟ رايحين للشط وهناك وناسه. دعبول ايه هناك وركبك بالزوره. وش تريد نشتري لك من هناك؟ بعد شو تريد؟ اي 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 اروح اركب زورق. خويا انتم اخذوه وروحوا قدامي، انا راح اروح ابلغ اخوه ضرغام، لان كل شيء يصير خاف يدورون علي. يلا خوش حكي يلا. دعبول تقوم تبدل انت؟ لا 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 ما اروح ما اروح ما اروح. يلا يلا تعال هيك. شنو يا معود بهاي ملابسي راح قدام الناس؟ ما ادري شو اسوي له، هو متعود علينا. انت ما اشوف ملابسه، ما اشوف ملابسه. يا اخي شو اسوي له، هو ما يدري متعود علينا. قوم قوم. هذا ضغط ضغط. شنو خير؟ ما سوى لك شيء دعبول؟ لا اخويا ما سوى شيء، بس جيت اقول لك راح ناخذه ويانا. شنو وين تاخذونه؟ اخويا شفناه ضايج واحنا رايحين للشط، كنا يطلع ويانا يتونس. لا اخويا لا لا تاخذونه، خاف ياذي له واحد. اخويا لا تخاف، هو ويانا وما ياذي له واحد. يلا اخويا ما يخالف، خلي يروح وياكم، بس دير بالكم عليه. ان شاء الله اخويا، يلا انا اترخص. براحتك براحتك، اقول لكم ترجعون جيبوه وياكم للبيت. ان شاء الله ان شاء الله. دعبول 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 صال ازعجي دهر فلك مو غيتي من غالي راح نونسك وناسه صعدك فوق الشجرة. فوق الشجرة. يلا شيله دعبول. دعبول امشي بصعدك بالزورق. وين زورق؟ يلا يلا امشي. كان شربة ماي ما مصدق وما معقول تخلص صلايب دعبول اذبح ذبايح ناذر دعبول ها ها اذبح ذبايح ناذر دعبول ها ها دعبول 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 دعبول. متونس دعبول كلش اليوم. يلا اخويا انتم روحوا رجعوا للبيت وانا راح اخذ اوصلها لاهله. يلا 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 امشي دعبول. اليوم متونس وناسه كارثة. ضرغام ضرغام. ها شنو؟ اخويا هذا دعبول وجبناه له. اي والله تسلم. ها دعبول تونست؟ اي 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 زورق زورق. بعد ماكو زورق من هنا رايح. اخويا بعد احنا كل ما نروح ناخذه يتونس ويانا. اي والله تسلم. يلا انا اترخص. براحتك براحتك. يلا دعبول مشينا للبيت يلا. يا ولد يا ولد هذا الدعبول ليش ما ناخذه ويانا؟ صدق خلينا ناخذه ويانا، المرة راح ويانا والله ونسنا، خلينا ناخذه هم نونسه وهم يونسنا. يلا يلا شنو دعبول انت جاي تسوي؟ جاي رطب. هو وين اكو رطب؟ دعبول احنا رايحين سفره امشي ويانا. لا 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 ما اروح. ليش؟ ليش ما تروح؟ شو انا نتونس؟ قلت لكم ما اروح ما اروح. هاي ايش بيك نصعدك بالزرق ونفتر. اوه ما اروح ما اروح. شنو لا تصير مخبط. دعبول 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 شو السالفة دعبول؟ وقف وقف وقف. يعني شلون ابني عبد الله بعده؟ مش يسوي لما انت ما شلون جاي كتلة؟ يلا بعدين. ها شنو سلامات خير شيك؟ خويا كسرني تكسر. خويا على كيفكم تمشون بالدراجات هاي تاليها شوفوا. ولك يا دراجة ايش مالك انت؟ ها ايش بيك؟ ولك دعبول سوى بيها هيك كسرني تكسر. صدق؟ ليش مو صاحبك هو؟ خويا ردنا نروح للشاط وقلنا له امشي ويانا ما قبل يروح ولحن عليه وانا بالشقه قلت له مخبل وعينك ما اشوف كسرني تكسر. صدق دعبول ما له صاحب. خويا انا اعتذر من عندك وشنو تريد انا بخدمتك. لا خويا تسلم تسلم بس بعد دعبول ما اخذه ويانا. دعبول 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 ها ها دعبول ها ها دعبول خير صاير بس عقله كلش طاير، دور صلح بين الناس وبقلبه شايل وسواس.